جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يبولن أحدكم في الماء الراكد الذي لا يجري ثم يغتسل منه. ففي هذا الحديث ورد النهي، نهانا النبي عن البول في الماء الراكد. إذا كانت بركة نهانا عليه الصلاة والسلام عن البول فيها. النهر ماءه يجري، البحر فيه مد وجزر فيه حركة. أما في الماء الراكد فانتبه أخي الحبيب، فهذا إرشاد من النبي عليه الصلاة والسلام يحثنا على النظافة وعلى العناية في أنفسنا، ولا تضر نفسك ولا غيرك.